السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اول حاجة تنشكر المتتبعات الغزالات اللي ديما تكتبوا لي تعاليق زوينه. تنقول لكم المهم كل وحده كيمثلها التعليق ديالها. بلي الناس الزوينين تيكتبوا تعاليق زوينين بحالهم، والناس الخايبين تيكتبوا تعاليق خايبين بحالهم. المهم كل واحد تيمثلوا راسهم. كيف قلت لكم تنشكركم بزاف على التشجيع اللي كتشجعوني، على التعاليق الزوينة بحالكم، المهم على المساندة اللي مسانديني. المهم اليوم جيت نجاوب على بعض الاسئله. المهم هاد الايام تنكتب بزاف زوجي اماراتي ولادي، فبزاف الناس تدخل، المهم تيدخلوا شي متتبعات تكتب لك علاش اختي كتبتي اماراتي، بحال كاتبه لي تتسبيه. لا اختي ما تنسبوش. علاش كنقول لي اماراتي تنسبو؟ لا، واماراتي جنسيته، وبحال دابا الناس اللي عارفينه اماراتي راه بحال المتتبعات راه عارفينه اماراتي، ولكن كاينين شي ناس ما عارفينوش منين. بحال دابا اول مثلا تيطلع الفيديو، تطلع على التصويره، ما عارفاش انا شكون ولا هذا الراجل شكون ولا هذا، هذا تنكتب اماراتي. يعني هذا الشيء ما عادي، ما فهمتش انا علاش هادشي تيقلقكم. يعني انا حره نكتب اماراتي، نكتب هندي، نكتب مغربي، يعني هادشي عادي. تفهم دابا زعما هذا ما تنحملش تتعوج ليا تتقنطني. المهم كيف قلت لكم فيعني هذا عنوان، بالعكس نتوما اللي كتعرفوني واللي متتبعات الزوينات ديالي خاصهم ما يقولوش لي علاش كتكتبي، علاش كتقولي اماراتي. صافي انا تنكتب اماراتي باش الفيديو يطلع، باش يكون partage. يعني نتوما اللي كتبغيني راه عادي، يعني ما يعني عادي هاد الكلمة ما تاثرش عليها حتى شي حاجه. وزيد هو اماراتي، يعني جنسيته هذه. كانت وحده كاتبه ليا تيطلقك عرفتي الاماراتي. اختي راه طلقني غادي نقول له ابو خليفه، ما نقول لا اماراتي ولا حتى شي حاجه. والله يستر. علاش اختي تطلقي؟ علاش تكتبي لي تطلقي؟ وديك الساعة قولي له اماراتي. وان شاء الله ما يكون لا طلاق لا حتى شي حاجه. صحة صحه، ما يكون لا طلاق لا حتى شي حاجه. علاش هاد السلبيه؟ علاش بعض المرات تكون شي متتسير شربي الماء سلبية تيطلقاك عا باش تقولي اماراتي؟ علاش هادي؟ يعني انت ماشي متتبعه ديالي وما تتبغينيش. كنتي تبغيني نكتب لك، ما عرفتش نكتب لك اي حاجه، نكتبها لك غادي تفرجي فيها وغادي تكتب لي تعليق وصافي. يعني هادشي ما غاديش يعصبك. حدا كتبان ليا شوهتوني. علاش اختي شوهتك؟ علاش شوهتك؟ اش دخلك انت اصلا؟ شوهتونا؟ فاش شوهناك؟ فاش كنكتب اماراتي شوهناك؟ فاش شو هي؟ سيروا شو قنوات الاغتصاب هذاك تقولوا شوهوك بكم. الناس اللي كيغتصبوا، الناس اللي تيديروا بحال هادشي، الدراري الصغار، القتيله، هادشي اللي تيشوهوا بكم. اما انا شنشوه؟ انا دايرة اختي قناة صغيرة تنبارطاجي بها داكشي ديالي مع راجلي اماراتي، مع ولادي اماراتيين. ما كنتيش شوهه اختي. الا كانت الشوهه راه انت مشوهة راسك راسك، ما ديرينيش انا السبه. وزيدون هذا نصيب وزواج. لا كنتي كتفهمي العربيه، نصيب مقدر لي ربي انا نتزوج هذاك اماراتي، ولا ديك مقدر لها ربي تزوج هذاك الماني، ولا ديك مقدر ليها ربي تزوج بهندي. صافي هادشي نصيب، اقدار، مكتاب. ما تتفهموش في الدين، ما تعرفوش الاقدار، ما تعرفوش. هذه وحده كاتبه ليا باش شنو كتبت ليا بزاف ديال التعاليق. وحده كاتبه ليا احنا في الصحراء نسيب ما تيخرجش مع نسيبتو. علاش اختي ما نخرجش ماما؟ اش دخل هاد دابا بغيت نفهم انا اش دخل الاحترام؟ انا ديت معايا ماما ما كاينش احترام. انا هاد الراجل واخداه شحال من عام دابا؟ 15 عام. يعني انا فاش نخرج معايا ماما يقل الاحترام؟ اش هاد العقليه؟ واش هاد التفكير؟ واش هاد الهمجيه؟ واش هاد السوقية وهاد الهضرة الخايبه؟ الاحترام ومحترمه، راه هي محترمه وهو محترمها، وحنا باش خرجنا سافرنا راه محترمين بعضياتنا. على اختي انا باش ما نخرجش ماما، انا ما نخرجش ماما، مونيا ما تخرجش ماما، دنيا ما تخرجش ماما. ايوا هاد الام مسكينه ما تخرجش، ما تسارعش، ما نخرجوها، ما تسارع، ما حتى شي حاجه. فهمت شنو هي؟ تبعت نبات، تنبقى نشوف شي تعاليق، تنبقى نستغرب من الناس ديالو. والله الا تنبقى نستغرب من شي حوايج، تنستغرب من واحد العقلية ديال الناس. زعما كرا نتوما ناس عاقلين، يعني ماشي زعما كرا المغرب تبارك الله، المغاربة راه متفتحين، ماشي متزمتين. نسيبه الاحترام لا، وحده كاتبه ليها ردت عليها. بصح علاش اختي؟ شنو دخل؟ مشينا تارينا، كلينا، فوجنا، تارينا، هضرنا، شطحنا، ردحنا، رجعنا. فاش دخل قلة الاحترام؟ فاش انه هي في بيت، هو في بيت، اش دخل؟ ولا نتوما ما فهمتش كيفاش تفهم، ما فهمتش انايا. هاد الناس كاينين واحد النوعية من الناس ما فهمتش، واش تكونش مزوجه تتبقى تكتب، واش ما تتكونش عايشه هاد، او تتكونش مزوجه شي واحد معقد تيبغيش يخرج امها، تيبقى يقول الاحترام ما الاحترام. لا، تيجيني بحال هكا، تيكون معقد او تيكون خاف على المصاريف، ان فاش يدي مع نسيبته غادي يزيد على المصاريف، ولا يدي مع نسيبته تيزيد على المصاريف، تيبقى يقول لهم لا حشومه. وهادي وزيدون حنا العلاقه، نفسرها لك على العلاقة الجنسية ديالنا فاش نمشي لمراكش، انا ماما برا. شاد صراحة تتبعت تبقاو تكتبوا شي تعاليق تتخرج بنادم على طوعه. على هذا الراجل 14 عام يحلالو العلاقة الجنسية فاش تكون معانا ماما. صراحة ما حشومه، والله حتى حشومه. بعد مرات تكتبوا شي تعاليق حشومه. و ما تعرات قدامها في بحر، ما تعرى قدامها في بحر. نقولوا البحر، لا، البحر حلال، يعني ديك حلال تمشي انت وراجلك وامك، هذاك الشيء حلال. انه ولا نتوما واقيلا كتفهموا بالمقلوب ولا ما نعرف. المهم انا تنخاطب واحد الفئة من الناس اللي كتفكر هاد التفكير. تمشي بحال البحر قدام خوك تعرى، ديك عادي هذيك، ولكن تكوني مع راجلك وامك وتعراو عادي، ولكن باش تسافري معاهم ما فيها. انا بصراحة بعد النوبات تنبقى نشوف، تنبقى نجلس مع راسي، تنبقى نقول او علاش الناس كتفكر بهذه الطريقه؟ يعني حنا ما تعرينا، مشينا بحر، ما عمنا حدا نسابنا، ما حتى شي حاجه. يعني خليكم شوية متفتحين فاهمين. تقولوا مسكينه هاد المراة تشوف ما تشوفش بنتها بزاف، فاش كتجي تتساريها. ربما هاد المراة ما كتخرجش الدور، حتى تجي بنتها تديها المطاعم، تديها القهاوي، تديها المولات، تديها، ما تشوفش الدنيا، ما تشوفش الحياه. صافي كبرات، تعذبات علينا، كبراتنا، عانات، كبرنا، صافي كل وحده تركب على طوموبيلتو وتزيد الدور. باش ان نسيبها الاحترام، ما احترام، احترام موجود الحمد لله. وزيدو حنا راه عايشه معانا في الدار، ايوا حتى الدار ما تعيش معانا. صافي فاش انا يجي راجلي نقول يلا نجلسو في الاوتيل. في السفر احترام، وفي الدار صافي، حتى في الدار نقول يلا نمشيو الاوتيل ونخليو ماما ونخليو ولادي ونخليو كلشي. صراحة بعد نوبات تنبقى نقول هاد الناس واقيلا، تنبقى بعد المرات تنقول واقيلا شي برغوشه كتكتب ليا. والله الا بعد تنجلس تنبقى نقول بلا ما نجاوب، واقيلا دي شي وحده مراهقه، واقيلا ما تتفكرش، ولا شي وحده ما فاهماش في الدنيا. الاحترام كاين موجود. المعيور ما غاديش، انا فاش غنقول جنسيته ما تنعيروش. الا كان شي حد مشوهكم ماشي حنا، حنا الحمد لله ما مشوهين حتى حد. حنا محتارمين راسنا بشيلاتنا، بصلاتنا، تنديروا فيديوهات محترمين، تنبارطاجيو شي حوايج زوينين. ولكن كاينين شي ناس الله يهديهم. كانت وحده كاتبه ليا، شنو كتبت ليا؟ سبحان الله، فين الدين فين هذا داير اليوتيوب؟ اش دخل الدين في اليوتيوب؟ اليوتيوب هواية درتها، شي حاجة كتعجبني، شي حاجة ترتاح فيها. فاش نكون في امارات، تنكون في غربه، تبغي تهضري مع شي حد. انا بحكم ما عنديش صحاباتي، ما باغاش ندير صحابات اصلا. راه اللي تيتقرص مرة ما تيبغيش يعاود يتقرص بعض المرات، يعني ماشي كلشي واحد يبقى يعاود، كاين شي حوايج ما كيتعاودوش. تنهضر فيهم، تنبارطاجي شي حوايج، كاين تقول لك بركة من العياقه. فاش اختي عاقت عليك؟ فاش الا انت كنتي انت يمكن العياقه شايفه في راسك. راه كل واحد كيمثل نفسه. انت الا كنتي كتعياقي راه كتشوفيني تنعياق، كنتي كتفرجي فيا وتتشوفي عادي راه تيجيك داكشي. كنتي انت انسانه عادية راه تنجيك انا عاديه، كنتي انت فيك العياقه راه تنجيك انا فيا العياقه. كتبت ليا شنو على اختي انت ناقصه فلوس، ناقصه هادي، ما خليتي الفقراء. واش نتوما ما تتامنوش بشي حاجة سميتها الرزق من عند الله؟ رزق سبحان الله، كل واحد باش بالي الله، يعني الارزاق تختلف. يعني انا الحمد لله عندي رزقي، ولكن الناس كتبغي الزياده. كاين شي انسان تيبغي الطموح. ربما انا هاد اليوتيوب ماشي على وديت الفلوس، كاين شي هدف ثاني فيه راسي باغا نوصل ليه. شنو عاوتاني؟ صراحة بعد ما تنبقى نقرا شي حوايج كتجيني الضحكه. المهم هادشي اللي تفكرت دابا. ماما راه تقول لي عايريهم، تتقول لي دي، تنقول ويلي شنعاير؟ تتقول لي ويلي هادي على انا ما نخرجش، انا هادي انا هادي، حشومه. بالعكس، انت تجي فرحانه. وانا شنو جاية عند من؟ جاية المغرب، جاية عند ماما، ما جاية عند حتى شي حد، انا جاية عند ماما. يعني نخرجها، ندور بها، نساريها، نضحك مع نسيبها، يعني تعيش الحياه، تنبسط شويه. تبقى هي مسكينه ديال مسادي هذا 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 هذا. ايه واش غادي، الله يهديكم. وكاع ديك اللي ضحكاتني كتبت ليا ما عندكش الدين. هو تيكون عندك انت الدين، انت اش داخله ديري في اليوتيوب؟ ياك انت مدينه، اش داخله ديري تقلبي على الناس؟ دابا انت دابا دينك سمح لك انك تكتبي لي واحد التعليق وتخليني نبقى نقول حسبي الله ونعم الوكيل. يلا ربما انا ما دايرة حتى شي ذنب، ولكن انت دخلتي درتي ذنب. الدين بوحدو، تبقاوش تدخلوا شعبان في رمضان. كاينين شي ناس تيبقاو يخطوا، ما عرفاش هي شنو كتكتب، وتضحك لي شي وحده كتكون ما فاهمه والو، كتكتب تعليق ما عارفاش كاع الفيديو علاش كيهضر، ما دخل كتقرا التعليق تدخل حتى هي في الموجه. المهم انا تنخاطب الناس اللي ما تتفهمش، اما الناس اللي كتفهم فالحماق عليكم. وراه كل واحد تيمثل راسو. شي واش كتدخلي تكتبي لي تعليق راه كيمثلك انت، لا هضرتي زوين راه تيمثلك انت، هضرتي زوين تيمثلك انت. راه كل واحد، كل انسان داكشي اللي داخلو تيعبر به. راك انت كتشوفيني ماشي كيف بغيت انا تشوفيني، راه انت كتشوفيني بداكشي اللي فيك انت. الا كنتي داكشي اللي فيك انت زوين وايجابي راه كتشوفيني ايجابيه، اش كنتي انت اصلا سلبية وهذا راه كتشوفيني بطريقة سلبيه. هذا تعليق ما تاثرش فيا، راه تنقرا نقدر كاع ما نقرا، نقدر نقول لا حول ولا قوة الا بالله، نقدر نقول شاد الجهل. نقدر بحال دابا كاين شي تعاليق تيفرحوني تنقرا، كاين شي تعاليق خبارك تنفرح ما تيكونوش علاقة بيا. بحال كانت وحده كتبت ليا، تندوز من هاد ال autoroute ولدي تيقول لي نكبر نشري لك الطوموبيل. عرفتي داك التعليق اثار فيا، لانه انا فاش كنت صغيرة حتى كنت كنقول لماما بحال هكا، تنقول نكبر نشري لك دار، نكبر ندير لك طوموبيل، نكبر هادي. فعرفتي فاش قريت داك التعليق رديت عليك، قلت الله يحفظو لك، لانه كاينين شي تعاليق تيكونوا زوينين. مثلا تتفكري شي بنت، بحال دابا وحده كانت هي مسكينه اثرت فيا، كتبان ليا واش انت في عين عوده شميت فيك ريحه دارنا، شنو راه انا في الغربة ودارت الدموع. هذيك هي اثرت فيا، بقات هي انا حسيت بها. الناس اللي كيشوفوا ديورهم ولا ماشي ديورهم، دا ماشي ضروري الدار، غير المنطقة اللي كتكوني فيها. بعض المرات كتكوني في غربه كتحسي بواحد الاحساس زوين. هذا الاحساس ما غاديش يحسوا اي واحد، يحسوها الناس اللي مجربينه. راه كاينه اللي كتدخل المدينه، تشوف المدينه، تبقى تفكر تقول هاد البلاصة كنت فيها هادي هادي هادي. فالمهم فانا تنبغي نشارك معكم شي حوايج، ولكن بعد ما تنبقى نقول شوف بحال دابا عنوان ما عادي، يعني ما فيه حتى شي حاجه، راه زوجي اماراتي، شنو هو؟ شو جنسيته؟ راه انت تقراي، انت اصلا كيكتبوا لك جنسيتك مغربية لا في ال passeport كيكتبوا لنا الجنسيه، فهمت؟ الناس كتعتبرها معيوره. مازال قلت كون عايرت بصح تقولوا معيوره، ولا باقي هاد الناس ما لاقيين ما تيلقاو ما تيديروا، تيدخلوا يبقاو يلقوا السم ديالهم. الله يهديكم، اش غادي نقول لكم، الله يهديكم. نترحمق عليكم. شكرا شكرا كاع اللي متابعاني كتفرجي، تنقول شكرا شكرا ليك بزاف، وبالسلام عليكم. نشوفكم في مرة اخرى في. نجمع عاوتاني شي تعاليق اخرين ونجاوب عليكم. يلا ايوا اختي، العراضات، الناس الخير، وجه الخير، العائلة الزوينة اللي تنجو للمغرب تنشوفوهم، عرضوا علينا نمشيو عندهم نضحكوا شويه. المهم اليوم العراضه عند بنت عم ماما، مشينا عندها تا الله يكثر خير، درت لينا كسكسو وبالتفايه. ومهم الخضرة نتوما شفتوا هنا، حنتي مهره ما تاكلش اللحم، فخرجتها هنا حدا واحد تيبيع الساندويتشات، فخرجتها هي وسلامه ناخذ ليها ساندويتش. والمهم نخليكم على الفيديو. لا، انا صح عادي، ما ديرش الحار. ما خايفة اطيح. ما طيحيش، سيري جلسي. شي سلامه. كيف؟ ما طيحاش. كويس، كيف؟ ها شنو قالت؟ يلا جلسي. انا مو مستوعبة اني جلست، ما عرفت. من هناك غادي الطريق هنا، جيت لهنا شريت سلامه la glace وهز الزبل في يديا، ما بغيتش نرمي. ايوا اختي، هاتي شدت الصهد. يلا سير صدق دري. صح اختي، ندخل عند الناس. ايوا على سلامتك، انت غديروا السبوع، عيطوا عليها. وتغدينا، نعسنا، فقنا، درنا كسكروت عندهم، الله يكثر خيرهم. تنقول لها شكرا شكرا، الله يحفظك والله يحفظ لك بنياتك. السلام عليكم، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير على خير. دابا غنهضر المخبازه، ماري قلت المخبازه السوق، كانت ضحكتني وحده كتب لي اختي ديما تشاركي معنا اش كتاكلي، راجلك دار، راجلك فاهم. اختي شنو نشارك معاكم؟ هادشي اللي كاين، نشارك معاكم شنو خرجنا، فين درنا، فين هادي، شنو نشارك معاكم؟ قولوا لي اللي تيجي المغرب شنو تيدير. وهنا عرضت بنات تاعنا، بنات خالتي الطاهرة على اختي فاطمة واختي ربيعة واختي فنيده، فجابوا معاهم هاد الكرواسه عامرة ورغيفات عامرين وهاد الحريشات هادي، وماما دارت لهم هاد الكسرة ديال الرفيسه بالدجاج البلدي. فالمهم جلسوا معانا، دوزنا عشية زوينة، تحتنا هضرنا، ومن بعد مساكن مشاو بحالاتهم. وهنا سبحان الله العظيم تا تنبغي نسافر باش كنتفكر شي تواب ما خيطتهمش من كانوا عندي، فديتهم عند الخياطة، بغيت نخيط ليا انا قندوره. صافي انا دابا تاخذ عليا غير الفصاله، تفصل عليا، ومن بعد غادي تجي حليمة وديهم ليا. المهم هاد التوب هادو خديتهم المهره وديما، المهم بغيت ندير ليهم الباروك ديال المغرب، فخيطت لهم قنيدرات. وخديت بنت من عند الخياطة التوب، وهنا مشينا للشارع خديت لهم ايس كريم. صافي من بعد هنا شفنا الشفنج، اختي الشفنج ما تنقدرش نقاومو، واخا المهم تيعجبني تناكلها حبه وحده. صافي من بعد دزنا فبالي شفنا شاورما، فمهره وديما بغاو شاورما، لانه هما سبحان الله تتخرجي من اي حاجة شافوها تيبغوها. صافي هنا فاش جينا للدار هذا هو الشفنجات ديالنا. المهم غادي نعمرهم يا اختي السفنج زوين مع كاس اتاي، ناري شي حاجة واعرة، شي حاجة لا يعلى عليها. صافي هذه هي الشاورما هنايا. جبت المهره وديما وخليفة وخويا. المهم الشاورما زوينة عند هاد السيد هذا تيدير شاورما. صافي المهم خرجنا درنا، ايوا وجينا نرتاحوا شي شوية حتى الغد عاوتاني ان شاء الله يبدا نهار جديد عاوتاني عندنا.